நீங்கள் தாருசபா டிவியில் தூதுரைத்த மாமலரே மீலாத் வசந்தம் சிறப்பு நிகழ்ச்சி. அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. அகிலத்திற்கு அருட்கொடை நமது உயிரிலும் மேலான கண்மணி நாயகம் முஹம்மது முஸ்தபா சல்லல்லாஹு அலைஹி வசல்லம் அன்னவர்களுடைய 1494வது மீலாது நபி விழாவை முன்னிட்டு கல்முனை தாருசஃபா தலைமையகத்தில் 2வது நாளாக இன்று புகழோங்கும் பூமானே எனும் தலைப்பின் கீழ் மௌலித் மஜ்லிஸ் இடம்பெறுகிறது. இந்த நிகழ்ச்சியின் இறுதிக்கட்டமாக நமது கலையகத்திலிருந்து மௌலவி முஹம்மத் இம்தியாஸ் ஆலிம் பாதிபி அவர்களுடைய சிறப்பு பயானம் ஒளிபரப்பாக்கப்படும் என்பதை அறிய தருகின்றோம். இலா ஹதரத்தி நபியில் முஸ்தஃபா வர் ரசூலில் முஜ்தபா வல் ஹபீபில் முக்தஃபா சையிதுனா வ மௌலானா முஹம்மதினில் முர்தலா ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வ ஆலிஹி வ ஸஹ்பிஹி வ ஸல்லம் வ ஷர்ரப வ கர்ரம வ மஜ்ஜத வ அல்லம அல் ஃபாத்திஹா. அவுது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம். பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك أشرف الأسقياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك أمير السماء. السلام عليك دعب ملك لائي. السلام عليك يا عزرا تبارك. السلام عليك يا كهف ومهر. السلام عليك يا مدي يا محمد. السلام
முஹம்மத் அஸ்ஸலாமு அலைக ய முஹம்மத் அஸ்ஸலாமு அலைக துஆ ய கபீபி அஸ்ஸலாமு அலைக ய மிஸ்கம் பீதீபி அஸ்ஸலாமு அலைக ய ஆனல் கரீபி السلام عليك يا واحد ذنوبي السلام عليك يا جال الكروب السلام عليك يا هادي الهدات السلام عليك يا ظهر العصات السلام عليك يا حسن الصفات السلام عليك يا ذا المعجزات السلام عليك يا داعي الفلاح السلام عليك يا ركن صلاح السلام عليك يا نور الصباح السلام عليك يا زين الملاح السلام عليك يا نور الأنام السلام عليك يا بدر التمام السلام عليك يا نور الظلام السلام عليك يا مبرز السقام السلام على المظلل بالغمام السلام على المشفع بالقيام السلام على المتوج بالكرامة السلام على المبشر بالسلامة السلام على الخليفة من قفينا أبي بكر مبيد الجاهدين مرئ أمير المؤمنين وعد نورين رأس الناسكين كانت علي نسام يقينا السلام على صحابك أجمعين وآلك كلهم وتابعينا وتابعيهم وتابع تابعينا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا سيدي يا رسول الله خذ بيد ما ليس سواك ولا قلب إلى أهدي وأنت نور الهدى في كل كائنة وأنت سر الندى يا خير معتمد وأنت حاكم غياث الخلق أجمعه وأنت ذي الورى لله ذي السدد يا من يقوم مقام الحمد منفردا للواحد الفرد لم يولد ولم يلد يا من تفجرت الأنهار نبيعت من إصبعه فروى الجيش بالمدد يا سندي لشفيعني للرحمن من
تربيته لك تقصيري ما دال مدي وتبلي بعفو منك يا شملني فإنني أنك يا مولاي لم أحد إني تواصلت بالمختار أشرف مرق السماوات بسوى حد أحد رب الجمال تعالى الله خالقه فمثله في جميع الخلق لم أجد خير الخلائق على المرسلين دورا التجأت لعل الله يغفر لي هذا الذي هو في ظني ومعتقدي فمدحه لم يزل تأبي مدى أموري وحبه عند رب العرش مستندي بلا أدد والليل وصامي لمجد قاطبة بحر السماح وأهل الجود والمدد صلاة على خير البرية من أتى إليه بوحي الله جبريل صلاة على خير الهدى تجرى من أفاق نجمة يا ربي بالمسافة بلغ مقاصدنا واسمع لنا ما مضايا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على أبي بك خير الخلق كلهم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين ويا شفيع المذنبين اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة سلام هما سرمدا على المصطفى ما يلوح النهار ما يلوح النهار الكون قد لا لنا واستنار بمولد الهادي وطاب القرار وطاب القرار لما بدل حام نار الهدى لله ما به جزاك المنى يا نعمة قد أمنا بجرها في ليلة ضاءتك لو النهار جماله لما بدا طالعا أشرقت الأنوار بين الديار نادى منادي صد لما أتى يا طالب الفوز البدار البدار مذ جاء صار الحق في عزته وزخرف الباطل ولا وسار من هيبة المولد كسرى غدا كسير قلبه في ذهول وعار وشك للمولد ايوانه وعقله من دهشة الامر طار ونوره اخمدنا رنتغد للفرس صار ما لهم لونار وخرت الاسنام من اجله كبار اذلوا بقهر صغار وكم لهم معجزات
النمل واستهرت في الكون أي استهار صلى عليه له رب العلا ما جان ليل وأضاء النهار وأضاء النهار السلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين ويا شفيع المذنبين اللهم صل وسلم وبارك عليه يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدر مثل حسنك ما رعينا قدت يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا حبيبي يا محمد يا عروس الخائفين حولك يا ممجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حولك صافي المبرك وردنا يوم النشور أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات عند ستار المساوي ومقيل العسرات يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات كفر عني ذنوبي واعف لي السيئات عالم سر واخفى مستجيب الدعوات ارحمنا جميعا بجميع الصالحات لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد وعليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم كل سرور بدا بشهر المولد شهر بدا فيه جمال محمد في ليلة منها على أعلى الورى نار المؤيد بالفخار الأوحد ولده آمنة ولا مشعر بها أحد ليخفى عن عيون الحسد وتد ملائكة السماء تزورها وتنال من رؤياه أشرف مقصدي جاء ببرق وتستر السعاد جنبته من لؤلؤ وزبرجد وتلو جلاه وختمه
خاتم تدبر رؤيته نبوة أحمد مما زمزم كان غسل صدوره ولزمزم شرف الجسيم بمسند ناداهم الرحمن أن توفوا به بالأرش مع دار النائم الأرغد ثم رضوه على الخلائق كلها من كل روحان وكل مجسد فهو الذي من كان في الدنيا له دوعا يهنى بالسلامة في غد صلى لله ومن يحف بعرشه والطيبون على النبي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا رب العالمين ويا شفيع المذنبين اللهم صل وسلم وبارك وسلم عليه مولاي صل وسلم دائما ابدا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم واصل تيدي وندوم يا رسول الله واصل تيدي وندوم يا حبيب الله நீர் எங்கே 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 யார சூல் அல்லா உம் வாசல் தேடி வந்தோம் யார சூல் அல்லா யார பில் முஸ்தபா பல்லிக் மகாசிதனாம் يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واسمح لنا ما مال يا وصي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم حب النبي على اللسان مفترى وحب أصحابه نور ببرهان من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمي أصحاب بكر ببهتان ولا بحسن فاروق صاحبه ولا الخليفة عثمان بن عفان ولا علي النبس سبطين نعمة أوصى به الله في سر وإعلان ولا سعيد وسعيدا طلحة وزبير نامرا وابن عوف عبد الرحمن ركن شرية بحر للمي منتخب والبيت لا يستوي إلا بأركان شاءت مناقبه في الناس كلهم ما بين علم وأحكام وتبيان لا يستطيع لذا منه محاربة ولو أتهم بأبطال وشجعان فصحابة خير الخلق خصهم رب العباد بجنة ورضوان فمن أحبهم قد نال منزلة عند الإله وجازه بإحسان عليهم من سلام الله أطيبه بعد الصلاة على مبعوث رحمن محمد وذراره وأصحابه مناحة الورق في أوراق أغصان مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واصل تيدي وندوم يا رسول الله واصل تيدي وندوم يا رسول الله நீர் எங்கே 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 யா ஹபீப் அல்லாஹ் உம் வாசல் தேடி வந்தோம் யா ரசூல் அல்லாஹ்
உம் வாசல் தேடி வந்தோம் யா ஹபீபல்லாஹ். அஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலைக யா ரசூலுல்லாஹ், அஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலைக யா ஹபீபல்லாஹ், அஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலைக யா ரஹ்மத்துல் ஆலமீன் வ யா ஷஃபீல் முதனிபீன். அல்லாஹும்ம ஸல்லி வ ஸல்லிம் வ பாரிக் அலைஹி. ஆமீன். பிஸ்மி ல்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். அல்ஹம்துலில்லாஹி ரப்பில் ஆலமீன். ஹம்தன் யுவாஃபி நிஃமத்தைக பிமஸீதா. ஆமீன். ரப்பனா யா கரீம் யா ரஹீம் யா ரப்பி யா அல்லாஹ். ஆமீன். அல்லாஹும்ம ஸல்லி அலா சையிதினா முஹம்மதி வ அலா ஆலி சையிதினா முஹம்மதி வ பாரிக் வ ஸல்லிம் அலைஹி. ஆமீன். தம்மல் மௌலிதுஷ் ஷரீப் மௌலிதுல் முஸ்தபல் முஜ்தபர் ரவூஃபில் முனீப் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வ ஆலிஹி வ ஸஹ்பிஹி வ ஸல்லம். ஆமீன். ஜஅலனா அல்லாஹு இய்யாகும் மிம்மன் யஸ்தௌஜி بشفاعته ويرتجي به من الله رحمته ورعفته. آمين. والحمد لله رب العالمين. آمين آمين يا رب العالمين. اللهم آمين. بحرمة هذا النبي الكريم. آمين. وآله وأصحابه السالكين لنهجه الكبير. اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته. آمين. وحصرنا غدا بزمرته واستعمل ألسنتنا في مده ونصرته. آمين. وأحينا مستمسكين بطاعته. آمين. وامتنا على سنته وجماعته. آمين آمين يا رب العالمين. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستسبح به الخلائق فترحمها. آمين آمين يا رب العالمين. اللهم إنا قد حضرنا وقرأنا مولد نبيك الكريم. آمين. وأفل علينا ببركته لباس العز والتكريم. آمين. وأسكننا بجواره في دار النعيم. آمين. ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. آمين آمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء. آمين. أن كلنا معينا ومصيفا. آمين. وبوئنا من الجنة غرفا. آمين. وارزقنا بجاه عندك قبولا وإزا وشرفا. آمين آمين يا رب العالمين. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار. آمين. وآله الأطهار. آمين. وأصحابه الأخيار. آمين. والسادات الأبرار. آمين. أن كفر أن الذنوب والأوزار. آمين. وحرسنا من جميع المخابب والأخطار. آمين. واجمع بيننا وبينه في دار القرار. آمين. وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في الإعلان والإصرار. آمين. وارحمنا برحمتك واغفر لنا بمعفرتك. آمين. إنك أنت العفو الغفار. آمين. الرحيم الستار. آمين. الكريم الجبار. آمين. الواحد القهار. آمين آمين يا رب العالمين. إلهي تمم النعمة علينا يا الله، ووافقنا لشكرك ما بقينا يا رسول الله. أذكنا برد عفوك والأوافي يا الله، وهون كل مطلوب علينا يا الله. وإنا لا نعول في مهم يا الله. ألم بنا ولا ما قد لقينا يا الله. على أحد ولا سبب ولكن يا الله. إذا لاقت فكنت لها كمينا يا الله. وسل على رسولك كل حين يا الله. محمد النبي ساك الأمينا يا الله. وآله ثم أصحابك
ya Allah wa tubaihi wa qule salihina ya hu ya Allah ya Allah ya Allah irhamil mu'minin sallallahu rabbuna ala nuril alamin ahmad مصطفى نبي سيد المرسلين وصحبه أجمعين يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين أحمد المصطفى نبي سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين أحمد المصطفى نبي سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم كذا لا يوم مولدك لري الحبيب رسول حالي راغ ورد نوري كرنا يا سلوات سلويري صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم آدم نبي مدلل رند அண்ணல் நபி அவர்கள் வரைக்கும் ஹலர் நபியோடு சேர்ந்து ஹாலிராக வர்தி நோரே கருணையாம் சல வசல்வேரே சல்லல்லா ஹோ அலா முஹம்மத் சல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் சல்லல்லாஹு அலா முஹம்மத் சல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் ஆதி அபு பக்கர் உமர் உஸ்மான் அலி யாருடனே நிதி சஹாபாக்கள் வருவார் நித்தமும் ஸலவாத் சொல்வீரே ஸல்லல்லாஹு அலா முஹம்மத் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் ஸல்லல்லாஹு அலா முஹம்மத் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் பார்புகள் மா தர்கரசி ஃபாத்திமா வே செல்வரான சிர் ஹசன் ஹோ சைனும் வருவார் சிறப்புட சல வசல்வீரே சல்லல்லாஹு அலா முஹம்மத் சல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் சல்லல்லாஹு அலா முஹம்மத் சல்லல்லாஹு
الله عليه وسلم إما دغي உதவோர்க்கும் இன்பமாக கேற்பவோர்க்கும் செம்மை சுவன நல்பதியை சொந்தமாயாலே கும் நபே மேல் சலவாத்தும் சாமும் நபே மேல் சாட்டும் பாரக தாலிரையோம் சலாமத்தருள்வான் எங்களுக்கும் சல்லல்லாஹு அலா முஹம்மது சல்லல்லாஹு அலா முஹம்மது சல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் சல்லல்லாஹு அலா முஹம்மது யா ரப்பி ஸல்லி வஸல்லிம். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. எனது தகப்பனார் அவர்கள் மறைந்து 40ஆம் நாள் ஹத்மல் குர்ஆன் ஓதுவதற்கு நாம் ஏற்பாடு செய்ய முயற்சித்த பொழுதும் அதற்காக ஓதிவிட்டோம். இங்கே ஓதுவதற்கான வாய்ப்பு நமக்கு கிடைக்கவில்லை என்ற காரணத்தினால் தற்பொழுது அதற்கான ஹத்மல் குர்ஆன் ஓதப்பட்ட பின்னர் இன்ஷா அல்லாஹ் இந்த மஜ்லிஸ் முடிவடையும் என்பதை அறிய தருகின்றோம். الى حضره سيدنا سندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم الى ارواح جميع الانبياء والاولياء والعلماء والشهداء والصديقين والصالحين وصحابه رسول الله واهل بيته وازواجه الطاهرات امهات المؤمنين وتابعين وتابعي التابعين وائمه المسلمين ومشايخنا الكرام كلهم اجمعين خاصه الى روح ابينا عبد الرسول المرحوم. الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسلكم مجرى وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردن الرحمن من ضر لا تغني عني شفاعتكم شيئا ولا ينقذون إني ذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون
அலம் யரவுகும் அஹ்லக்னா கப்லஹும் மினல் குருனி அன்னஹும் இலைஹிம் லா யர்ஜிஊன் வஇன் குல்லு லம்மா ஜமீஉல் லதீனா முஹ்தரூன் வஆயத்து லஹுமுல் அர்துல் மைத்தது அஹ்யைனாஹா வஅக்ரஜ்னா மின்ஹா ஹப்பன் ஃபமின்ஹு யாக்குலூன் வஜஅல்னா ஃபீஹா ஜன்னாத்தின் மின் நகீலின் வஅநாபின் வஜர்னா ஃபீஹா மினல் உயூன் லியாக்குலூ மின் தமரிஹி வமா மிலது அய்தீஹி அஃபலா யஷ்குரூன் سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل الأسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم للشمس ينبغي لها تدرك القمر ولليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن نطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداد إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة لهم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط وأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما استطاعوا مليا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا وحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها له ومنها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع مشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصره وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي الله ما هي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق سيكنا دا وقد نفاصات في الغم شرح حسد حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس نسألك يا من هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العليم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبديع المعيد المحيي المميت الحي الكيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد المقدر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن العالي التعالي البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسيط الجامع الغني المغني المعطي المانير النار النافع النور الهادي البديع الباقي وارد الرشيد الصبور اللهم صل يا فضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل ذكرك وذكر الغافلون وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال آمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا آمين. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك سيدنا محمد وآله آمين. وصحبه أجمعين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين. صدق الله العلي العظيم آمين. وصدق رسوله النبي الكريم آمين. ونحن على ذلك من الشاهدين آمين. والحمد لله رب العالمين وعاقبة للمتقين آمين. والصلاة والسلام على رسوله سيدنا وحبيبنا وهادينا محمد خاتم النبيين سيد المرسلين آمين. وإمام المتقين آمين. وحبيب رب العالمين آمين. وعلى آله الطيبين الطاهرين آمين. رضي الله تعالى عنه وعن كل صحابة رسول الله كلهم أجمعين آمين. اللهم انفعنا وارفعنا واهدنا بالقرآن العظيم آمين. وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم آمين. وتقبل منا قراءتنا ودعاءنا إنك أنت السميع العليم آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين. ولا تؤاخذنا بالجرائم يا كريم آمين. استجب دعاءنا يا حليم آمين. اغفر ذنوبنا كلها يا رحيم آمين. ولا تضرب به وجوهنا يا إله العالمين آمين. ويا خير الناصرين آمين. اجعل اللهم ثواب قراءتنا هذه
عليه ببركة دعائنا لمن حضرتنا بسببه وتلون القرآن من أجله ارحم اللهم بالقرآن العظيم مثواه وبل ببابل الرحمة ثرى واغفر زلته وآنس وحشته وآمن روءته ونفس كربته ونور محلته ولقن حجته وثبت كرامته وكله وليا وبه حفيا وكله وليا وبه حفيا وكله وليا وبه حفيا اللهم وتلقه منك بالروح والريحان والأمن والأمان والمغفرة والرضوان وسلفه في الجنان وحرمه على النيران برحمتك يا حنان ويا منان اللهم اغفر له ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا فادخل اللهم عليهم في قبورهم الضياء والنور والفزحة والسرور والبهجة والحبور والبلدان والحور إلى يوم الحشر والنشور إنك ملك رب عفو غفور اللهم إنا نحن عبيدك اللعفاء والفقراء والمساكين إذا صرنا إلى ما صاروا إليه فبارك اللهم لنا ولهم فيما نصير إليه اجعل ملك الموت عليهم الصلاة والسلام بقبض أرواحنا عند انتهاء أجالنا شفيقا رفيقا رؤوفا رحيما واحشرنا وإياهم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما دعواهم فيها وسبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على نورك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نورك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نورك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نورك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وسلم اللهم صل على نورك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نورك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نورك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم
சல்லி அலா நூரிக சையதினா முஹம்மதின் நபியில் உம்மி வஅலா ஆலிஹி வஸஹ்பிஹி வஸல்லம். அல்லாஹும்மா சல்லி அலா நூரிக சையதினா முஹம்மதின் நபியில் ஆலிஹி வஸஹ்பிஹி வஸல்லம். அல்லாஹும்மா சல்லி அலா நூரிக சையதினா வாலாலிஹி வஸஹ்பிஹி வஸல்லம். அல்லாஹும்மா சல்லி அலா நூரிக சையதினா முஹம்மதின் நபியில் உம்மி வஅலா ஆலிஹி வஸஹ்பிஹி வஸல்லம். அல்லாஹும்மா சல்லி அலா நூரிக சையதினா முஹம்மதின் நபியில் உம்மி வஅலா ஆலிஹி வஸஹ்பிஹி வஸல்லம். அல்லாஹும்மா சல்லி அலா நூரிக சையதினா முஹம்மதின் நபியில் உம்மி வஅலா அல்லாஹும்மா சல்லி அலா நூரிக சையதினா முஹம்மதின் நபியில் உம்மி வஅலா ஆலிஹி வஸஹ்பிஹி வஸல்லம். அல்லாஹும்மா சல்லி அலா நூரிக சையதினா முஹம்மதின் நபியில் உம்மி வஅலா ஆலிஹி வஸஹ்பிஹி வஸல்லம்.